اللي تتغش هي. ني راني نكره النهضه، نكره النهضه، راه نقول لك نكرهها. اسمع، خلينا نتكلم كلمتين. ولا اني مشني عرفات راه ولا ما عرفات، بالعكس. والله. النهضه وانتم راكم تخربوا في البلاد، اللي ترك ملكتوه البلاد، هتورك ملكتوه. ربي سبحانه ينظر فيكم وانتم باقي زادمين عليه، ما تخافوش من ربي. باهي، كي نعطيك 100 مليون انا تو. ايه، نحن نلوج على الفلوس، نحن نلوج على دولتنا تتحرر وروسنا مرفوعه. تو تجي الفلوس، تجي واحد. لا لا، ما تعطيناش. ما تعطيش الفلوس، ما حاجتناش ليه. كانوا قبل يعطيو فينا في 50 دينار و650 فرنك. هاي اذا كان انت طماع ونحن طماعه، ما نحن ثاني كيفك. والله يا لا ماريك بجود طلعتكم كل بهايم، والله كل بهايم، والله ما عندكم حتى قوه، والله تهضموا في العباد، تهضموا في الشعب، لقيتوه الله غالب خاف. قولوا الحمد لله. لا، ما نقولش الحمد لله، الحمد لله على الكذب، الحمد لله على الكذب. انت تهرس فيه الشعب، انت بايوع ضرب الملايين. انا مش داري عليك تبوسي ولا مش داري عليا، نعم بالي تونسي وانت ذراك غدار كبير. برا روح، بر برا روح، بر بر، يزك من الكذب نتاعكم، راكم تعلمتوا الكذب مليح وقاعدين تهدموا في العرب. راي المراة كيفاش ناجحة في التاريخ ولا لا؟ تمرمدت عليها تونس هذا للماشي انت طيحوني في البيت. ايه، تقعد انت مستعمرنا 30 مرة وانت تعلمت دين الكذب. طبعا النهضة ايش اللي جهنم. مال العرب ما عندهاش حرية، تستعمرونا انت تخربونا. انت تضحك النهار الكل متعلمين دير الكذب، يلزم الكذب نتاعك. برا روح يزك من الكذب نتاعك، برا روح يزم الكذب نتاعك. لازم تستعمرت الدول الكل، الدول العرب الكل استعمرتها، انت عشتوا بالكذب. منين يجيب قيس سعيد؟ راك انت هلكت تونس، راك انت هلكت ضريت، وقيس ما تنجمش تقلع وكان تطلع الروح نتاعك. اذهب يا شيبة جهنم، اذهب انا نطلع عليك، اذهب روح، اذهب.